السلام عليكم، الله يساعدكم يا أهل المشتل النوايل. عندنا براجة قدماء صار لهم 40 سنة و60 سنة هنا يطيرون يم الجامع بلا مطباي. يعني ما يعرفون يربون فرخ، يربون مخاليف عمره سنتين، يربون كبار عمره 7 سنين يطيرون بيها، يقولون عندنا مخاليف. يضحكون على العالم، عالم تصدق بيه. هذول أصلا ما عندهم يطيرون براسه خير، والله العظيم. هم لو براجة من صدق يعني قل لهم تعال فكوا هنا ورا بغداد جديدة بالبلديات بالأمين ما يطيرون. يعني أقل طيار عندنا بالمشتل عمره 9 سنين 8 سنين 3 سنوات. الثاني واحد من الناس يطير كبار، إذا أقول لك سنة يقول لك لا عمره 5 4 بس يطير عالمية. هي ما أكذب عليه يقول له سنة ونص هاي يطير كبار وش طيوره معدل. يعني النوايل ما تصيركم كان أبدا، يحببون النوايل يطيرون شواكيل. عيب يحجون بالطير، إذا بيكم خير فردوا، راح يجيكم شتاء ما تطيرون، تدورون صيد، تدورون عاصفة، يجي هواء، راح الهواء، يجي صيد، يجي طير الحوض، والله على طيور الهزمل، هو ما تلزم، هو الهواء دفعها، والشجر دفعها، والطيور تروح جنحين. استحوا ربوا فرخان، لا تظلون تاكلون حاب، لا تظلون تاكلون حاب، تاكلوا جبن، تاكلوا قيمر، تاكلوا خبز، برد قلبكم طيروا صحيح. زين؟ لك عيب عليكم تحكون بالطير، نايمين بالسطح ليل ونهار، كافي عام. معين كل قوي للزمان يلينه، كل قوي للزمان يلينه. عاشر الفقير ولا تعاشر الزنجين، أشد السفر من نفاق البشر. إذا متني شيء يقول حامل، يقول لي ما أقدر أربي فرخ، ليه تصعد بالسطح؟ عندكم طيور كبار على فردنا وانتم خاطرين بالسطح ما فاهمين صحيح. يقول عيب استحوا كذابين جماعة المشتل نوعين طول عمر نوعين. ذاك يوم طلبوا فكة من المشتل انهزموا كلهم، ما بكم خير. الورقات مالنا نواله لما ذولا يطيرون طيور خلي يجون يقول لي أنا عندي طيور. والله المشتل النوايل طول عمر ما يجونهم شارع أبد. يا للنفاق يا للنوايل. شوف شلون الطيور واقفة على التارة طير، أنا طير غصبا عليكم أطير أستاذ، والله أستاذ أطير 200 تبقى 100 أجيب 100 بس أطير. أنتم لا تظلون 100 نفسها 10 سنين 7 سنين 5 سنوات بالحلة طلعون وجبة طلعون فراخ طلعون بيض. هذا دققوا من مداكم النوايل ما بيكم خير، ليكم خير فكوه من جوايا. من تقول عندنا طيور المشتل خلي يجون عليها، خلي يجون يمي قولوا لهم أنا عندي طيور حفكها من جواك أقول لك تعال. كذاب ما عدم حكاية يحكون بالقهوة يقول لك أني هو ينهدم بالليل ما يجي. شوفوا كلها طيور جلفينات ومخنقات وحلوة وموجهة. ذني عددهن 180 طير، هذني والجوال هذني كلهم برا طلعات وبين جوال المان على الحلة. زين فردوا بابا فردوا، لا تظلون نايمين على طاووقة، فردوا لا تظلون على 10 سنين. هذاك واحد من بيتنا 13 سنة جوارينا 13 سنة و10 سنين والله عيب. دبوا فرخات ركضوا أبد، يجيب عمره 3 سنين يقول له سنتين، جاب 5 سنين يقول له سنة ونص. تعوا لا تظلون نايمين عيب. يلا إن شاء الله الخادم الماضي هسه بالتسعة دي ترى يقول الطيور بعد ما طير إن شاء الله على باكر. هاي الساعة بالتسعة. تحياتي يا أهل المشتل يا أهل النوايل، طول عمر ما بيكم خير والله العظيم. كل ما يقول لك أنا برادي وكذاب لا تصدق بيه أبد. زين منا هنا لا تصدقون بيه. إذا يريد يفوق هو عمره 10 سنين 7 سنين. يلا ابشروا.